الخير عليكم ومرحبا بكم في un nouvel vidéo. اليوم قررت ن partager معكم نهاري كيفاش كيدوز. يلا لقيتوني وجدت راسي، لبست هذا ولبست التريكو. المهم نخرج برا ونوريكم ال outfit كامل باش يبان ليكم. هانتوما معايا. غنمشي دابا نفطر باش نشد الطريق حيت عندي شلا ما يدار، خاصني نتعطل. ساعة ديال الخدمة. 7:30. ترتاحي باش لا جاتك. انا شنو نتفرج عندك نمشي. Outfits. انا نمشي ندوز الامتحان انا وصحيبتي، ولكن الاجواء مضبه. طالبه غادي ندوزو امتحان. ها صحيبتي، وصلنا la fac. الصديقة ديالي اشتاقت إلى المدرسة. سالينا الامتحانات، صاحبتي مشات خلاتني. المهم باقي لنا امتحان اخر، نمشيو ناخذ شي حاجة ناكلوها وعاد نكملو l'examen. عرفتو الدنيا عامرة. لقيتوني جالسة كنراجع، جالسة هنايا في الكافيتيريا. عندي امتحان مع 2 ان شاء الله. هذه دابا 12، باقي شوية الحال، غادي ندوز هادشي ان شاء الله. يتمنى يكون خير. انا لقيتوني دابا جالسة كنراجع. عرفتو بقوة الصداع ما تقدر تسمع حتى شي حاجة، ما تقدر تستوعب حتى شي حاجة. المهم حبست المراجعة حيت الصداع ديال بصح. غنخليكم هنايا حتى لا قدرت نصور لكم شي حاجة من بعد. OK، ما قدرتش حتى نخرج من الامتحان عاد نقدر نهضر معكم. المهم دابا غادي نشوف هادشي نراجعو شوية وصافي. دابا الصداع ما يمكنش. يلا لقيتوني ساليت الامتحانات. الناس يلا خارجين، كاين اللي خرج قبيلة وكاين اللي باقي. المهم هذه هي اخر ساعة يعني ديال الناس اللي كاينين في la fac. كان عندي اليوم 3 الامتحانات دوزتهم، باقي عندي عاود غد، ماشي غدا mais النهار الثاني عندي 3 حتى هو. دابا لقيتوني يلا غادي نشد الترام وغادي نمشي للدار. عرفتو الدنيا كي دايرة. سخفت. المهم هانتوما معايا شنو غادي نديرو من بعد. المهم غنشد دابا الترام. شوفوا لي الجو قبل ما نمشي نشد الترام. شوفوا شوفوا شوفوا. لقيتوني دابا يلاه ركبت الترام، غادي نمشي حتى نوصل ان شاء الله للدار ونهضر معاكم. لقيتوني جيت للدار، صليت وقيتي وصافي. هانتوما معايا شوفوا شنو غنديروا من بعد. شوفوا الدنيا شحال خاويه، vraiment خاوية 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 ديال بصح. غدا معايا ماما توصلني عند صاحبتي حيت هي كتجي دوز معايا وصافي. نفس ال outfit كنت لابسه، كنعتبرو كيجيب لي الحظ. ونشوفوا شنو غيدير ليا اليوم. كنتسناو الطرام. ديما باش نكون كنصور ضروري خاصو يبان معايا شي غريب. الفيزيولوجيا، بيولوجيا، هادشي اللي عطاتك. عرفتو الا لقيت نسالي الامتحان ما نقدرش نهز الكاميرا فوق حيت كاين ناس باش ما يبانوش. المهم اليوم الدنيا عامرة حيت باقي الحال وصافي، ماشي بحال البارح. شوف الكليكات مجموعين، ماشي بحال البارح كانت الدنيا كتصفر. شوف الجو تا هو مضبب. شوف شوف. لقيتوني دابا ركبت في الطرام، باقي متحرك، المهم نتقاشاو في الدار.